السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال الطوبولوجي. هذا هو الكور نيميرو 3 في الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا اسباس ميتريك كومبليت. وقبل ما نشوفوا كومبليت نشوفوا واحد لو كونديسيون باش اننا نفهموا اسباس ميتريك كومبليت. الوغ غنشوفوا اول حاجه سويت كونفيرجونت. الوغ ديفينيسيون ديال سويت كونفيرجونت في اسباس ميتريك سواء اسباس ميتريك اي اكس ان، وهي هذه هي ان سويت دو اليمون دو او. قلنا ا ان اي كونفيرجونت دو او سي. فوقاش كنقولوا ان او ان كونفيرجونت الا تحققت لنا هاد لو كونديسيون ليميت ديال او ان بلس لانفيني ايغال ال ابارتونون ا او، يعني كنقولوها انها كونفيرجونت. هذه سهله بزاف. الوغ ولكن في التعريف ماتيماتيكمون خاصك تفهمو مزيان، لان هذا كنحتاجوه في ديمونستراسيون باش نديمونطريو. الوغ اش كيقولك بوغ توت لو ايبسيلون اي ان في ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. بحال لي سويت عاديه. il existe n appartenant à n. Pour toute n strictement supérieur à n on a a بلاص اننا نديرو لا نورمي داك لو فالور ابسولي ديال اكس ان موان ال، كنديرو لا ديستانس ديال اكس ان ال وهو كيكون انفيريور ا ايبسيلون. يعني غير هاد لابارتي هادي اللي كتغير بالنسبه لسباس ميتريك. سي بيان. الوغ نفس الحاجه بالنسبه لسويت دو كوشي. Soit une suite d'éléments de espace métrique. La suite ان est dite de Cauchy. فوقاش اننا كنقولوها كوشي الا تحققت هاد الكونديسيون هادي، يعني هادي وهادي خاصهم يتحفظوا عفوا عن ظهر قلب. نكملوا الشرح ديالنا. الوغ pour tout le epsilon strictement inférieur à 0, strictement supérieur à 0, supérieur à 0, il existe n0 appartenant à n, طولكي كما كنشوفوا هنايا طولكي n et p. n et p هادشي علاش كيخالف على convergent. n et p est inférieur égal le n0. on a la distance ديال n ديال xn et xp est inférieur à epsilon. هذه خاصها تحفظ باش نديمونطريو هاد البروبوزيسيون اللي عندنا. الوغ نقراو هاد البروبوزيسيون اللي عندنا. tout de suite convergent et de Cauchy dans un espace métrique. الوغ tout de suite convergent يعني الا حسبتي ولقيتيها ال كتساوي ال يعني كونفيرجونت. الوغ اون ديريكتومون كتقولوا انها سويت اي دو كوشي. ولكن الا كانت كوشي ما كتقولوش كونفيرجونت. راه الترتيب مهم. راه قلنا حنا كونفيرجونت اي كوشي ماشي كوشي اي كونفيرجونت. سي تري بيان. الوغ غادي نديمونطريو هادي ونشوفو البروف ديالها. دابا غادي نشوفو هاد البروبوزيسيون نديرو لها واحد ديمونستراسيون ديالها. اش كتقول؟ دون ان اسباس ميتريك توت سويت كونفيرجونت اي دو كوشي. اول حاجه ديما في الديمونستراسيون كتشوف لي كونديسيون اللي عندنا كتكتبهم. الوغ واش عندنا سويت كونفيرجونت. حنا شكون نبينوها كلشي، يعني خاصنا نبينوها في دو سويت اكس ان اكس بي، يعني هادشي خاصو يكون في الدماغ. الوغ عندنا سويت كلشي كتبوها هنايا. واش كتبوا لو كونديسيون ديالنا شنو عندنا؟ كتبوا هنا سوا بحال هكا سوا هاد لي سويت هادي اكس ان بحال هكا هنا بطون زيرو اون سويت دو اليمون هكا باش نقولوها انها في اليمون ميتريك élément bon بحال هكا دون ان espace métrique يعني بحال سي او تي. سي بيان. الوغ طولكي كتبوا هكا طولكي لا ليميت يعني كونفيرجونت. اش كيعني كونفيرجونت؟ يعني لا ليميت ديال اكس حيت كيقول الى بلس لانفيني في هاد لي سويت هادي اش كتساوي لنا ال. سي بيان. كتبوها رياضيا نشوفو. pour tout epsilon et un supérieur strictement à 0 il existe un 0 pardon هادو خاص يكون محفوظين هادو. مكاينش هادشي ان 0 دي دو طولكي ولا اون ولا نديرو هكا دي دو اكس ان على ال دي ا ابسيلون. سي بيان. نراجعو نشوفو عندنا سي بيان. الوغ
حنا عندنا هادشي اللي عندنا اش بغينا نمونطيو. دابا انت اش كدير؟ كتمشي لواحد البلاصه كتشوف اش بغينا نوصلو. بغينا نوصلو انها سويت دو كوشي سي بيان. وسويت دو كوشي شكون هي؟ يعني ان سويت دو كوشي هي اكس ان اي اكس بي، يعني كاين واحد بي هنايا اي انفيريور ا ايبسيلون. سي تري بيان. اش يمكن نبدلو هنايا؟ هادي بوغ توت كيما كان هاد ليبسيلون، يعني كيما كان هاد ليبسيلون، يعني هاد الايبسيلون هادي نقدروا نبدلوها. سي بيان. يعني هنا قال لك كيما كانت هاد ليبسيلون هي تكون بوزيتيف، خاصها تكون بوزيتيف. سي تري بيان. الوغ اول حاجه كنشوفوا اشنو غنديروا دابا باش اننا نبينوا هادي. الوغ الا جينا للديستانس، اش كتكتب لنا في الديستانس؟ كيكتبوا لنا ان دي دو اكس دي دو زد شحال اي انفيريور ايكال ا دي دو اكس ايكغيك بلس دي دو ايكغيك زد. متفقين معايا؟ هذا هو الكونديسيون التالية اللي كتحققها باش وهادي عندنا ديستانس بعدا، يعني هادي اكبر من يساوي لا ديستانس، اكبر يساوي لا ديستانس دو اكس ان ال، دخلو ال بيناتهم، بلس لا ديستانس دو اكس ان اكس لا ال اكس. سي تري بيان. هادو يمكن نبدلوهم لانها ديستونس، قلنا انها ديستونس. حتى حيت كتكون ديستونس اش كتعني دابا؟ هادي راه نقدروا نبدلوها. علاش؟ لان عندنا دي دو اكس بحال هكا ايكغيك اي ايكال دي دو ايكغيك اكس في لا ديستونس. خاصكم تراجعوا الدرس اللي فات ديال الديستونس. يعني الا جينا بدلناه هنايا، يعني تعطينا اكس بي على سي تري بيان. يعني عندنا هاد لي سويتها هي، ونكتبو هنا بوغ بحال هكا، نكتبو هنايا بوغ بي. هاد بي هادي بين حقو بي اي انفيريور ا ان. هاد ان هادي، وهاد ان اشنو هي؟ هي انفيريور بعدا ان زيرو. سي بيان. يعني ان لا ديستونس دو اكس بي على ال اي انفيريور ا ايبسيلون. سي تري بيان. حنا اش بغينا نديرو؟ بغينا هادي زائد هادي تعطينا ايبسيلون، يعني نديرو هنا نبدلو هادو، نديرو ابسيلون سور دو. سي بيان. ونديرو هنايا ابسيلون سور دو. سي تري بيان. لان قلنا هذا بوغ توت كيما كان عندنا دو بوزيتيف، ابسيلون بوزيتيف، يعني انها صحيحه. سي تري بيان. الون نكملو دابا، نحيو هادو. دابا عرفنا اش بغينا نوصلو. اش عندنا هنايا؟ لا ديستونس اكس بي ال ايكال. دابا اش نديرو؟ بوغ، نكتبو هنايا بوغ عندنا ان انفيريور ا ان زيرو، و بي انفيريور ايكال ا ان زيرو عندنا هنايا، يعني ان لا ديستونس اكس ان اكس بي انفيريور ايكال لا ديستونس، هادي راه براهنا عليها، ان ال بلس لا ديستونس دو اكس بي ال. تري بيان. وهادي عندنا كونديسيون نعوضو هادو، عندنا ايبسيلون يعني انفيريور ا ايبسيلون سور دو بلس ايبسيلون سور دو ايكال لو ايبسيلون، يعني ان هادي، يعني ان لا ديستونس دو اكس ان اكس بي اي انفيريور ايكال لو ايبسيلون. سي تري بيان. حنا وصلنا. الوغ كنكتبو لو كونديسيون طويله. واش كتبان؟ كتبان. سي بيان. الوغ نكتبو الكونديسيون طويله بوغ ديال سويت دو كوشي epsilon à 0, il existe n0 appartenant à ensemble n, pour toute n et p يعني جوج لأنها de coucher n0. On a la distance de xn ou xp est strictement inférieure à epsilon لأنها مونطرينا هنايا epsilon. C'est très bien. Donc, كتبو دونك هكا. دونك x0 xn اللي بغينا نبينوها ان هادو كلشي اي اون سويت دو كلشي، سويت دو كلشي دون لا اسباس اللي عندنا هنايا.
سي تري بيان. حنا مونطريناها شي سامبل سهله بزاف. المهم خاصك تعرف كيفاش انك تخدم، كيفاش انك تلقى اشنو بغيت تلقى. حنا بغينا نلقاو ان كلشي، يعني خاصنا نبينو ان هذه كبيره ايبسيلون، وهذه ديستونس. عندنا ديستونس، واش كيقول لنا ديستونس؟ كيقولك ان هذه راه برهنا عليها في الديستونس. عندك ثلاثه لوكا باش كتبين لنا ديستونس، وهذه راه عندك ديستونس بعدا يعني محققه. هذه يعني هذه خاصها تكون كتساوي بي سور 2، وهذه بي سور 2 باش تعطينا بي. عليها هنايا بدلنا هذه بي سور 2 وهذه بي سور 2، حيت كانت بي بدلناها لانها عندنا هنا بوغ توت كيما كانت هاد الابسيلون هذه هي تكون بوزيتيف، وعندنا جوج بوزيتيف، وهذه حتى هي بوزيتيف، يعني انها بوزيتيف. الوغ عندنا هنايا يعني استنتجنا هذا، يعني حيت كتستنتج هاد البارتي هذه يعني انها اي كوشي صافي، يعني انك ديمونطريتي ان توت سويت كونفيرجونت اي دو كوشي. هادشي كامل اللي فهمناه غير باش نفهمو هاد ديفينيسيون هذا اسباس ميتريك كومبلي. سي تري بيان. الوغ ان اسباس ميتريك اي كومبلي، فوقاش كنقولو انها كومبلي؟ لورسك توت سويت دو كوشي اي كونفيرجونت، يعني الا لقيتي واحد سويت دو كوشي هي الاولى عاد لقيتيها كونفيرجونت، هذيك كتقول لها انها كومبلي. سي تري بيان. حيت قلنا ان في ديفينيسيون الاخرى ان توت سويت دو كونفيرجونت اي دو كوشي، ماشي كوشي اي كونفيرجونت، ماشي ديما. الا لقيتي كونفيرجونت كوشي اي كونفيرجونت يعني انها كومبلي. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، التكميله ديال الاسباس ميتريك بالنسبه للطوبولوجي. نكملوا الكور ان شاء الله، نتمنىكم حظ موفق.